سكتش التعامل مع الناس. بتبدأ القصة بشخص اسمه نادر، صاحب مكتب استيراد وتصدير للأجهزة الكهربائية في منطقة شعبية. هو شخص غلبان قوي وملهوش في أي حاجة خالص. بدأ العمل وهو عنده 11 سنة. بعد ما أبوه توفى كان هو راجل البيت من بعد أبوه، كان بيصرف على أمه وأخواته. وبعد 10 سنوات كبر نادر وبقى ليه اسم في السوق، وكبر المكتب ودخل كمان ليه شركاء اللي هما حازم وخالد وسيد. الشخص حازم كان يعمل في شركة أمن الحراسة، ودخل في مجال الاستيراد والتصدير، ومن كتر النصب اللي كان بيعمله اتحكم عليه ب4 بلاغات. واتصاحب على نادر وهو قاعد بالصدفة على القهوة، وهو نادر بيتحدث مع خالد اللي هو عارفه بقاله سنة ان هو ليه مكتب وان الشغل ماشي. اتصاحب عليه وقال له انا معايا فلوس كتيرة وممكن اخش معاك شريك. فقال له نادر ماشي، ما عنديش اي مشكلة. الشخص التاني اسمه خالد، وهو كان عارف نادر من سنة وانه فاتح مكتب استيراد وتصدير، بس خالد معاه فلوس وعايز يخش مع نادر في المكتب. فنادر قال له انا ما عنديش اي مشكلة. الشخص الرابع اسمه سيد، كان بدون عمل بس معاه فلوس والده، وكان قاعد بالصدفة على القهوة، شاف نادر وهو بيتحدث مع خالد فقال له انا ممكن اخش معاك شريك. فنادر قال له ما عنديش اي مشكلة. نادر بعد ما دخل الشركاء اللي هم حازم وخالد وسيد، الشركة بقت معاه والمكتب الشغل بقى مش شغال خالص، والبضاعة بقت بتتسرق من المخازن، وكل ده من قعدة القهاوي والحكاوي عن الشغل والأسرار الشغل من لسان نادر صاحب مكتب الاستيراد والتصدير. ملحوظة صغيرة، مش أي حد تشوفه أو تقعد معاه تحكيله على حياتك أو أسرار شغلك أو حياتك الشخصية. في ناس منك وناس مش زيك في أسلوبك وتفكيرك أو حياتك المهنية. بالبلدي كده مش أي حد أقعد معاه أحكي على حياتي، اللي يعرف أسراري أو حياتي بس هم أهلي أو القريبين مني. قصة وحوار محمد معجزة، تنفيذ استوديو MH. لو عجبتك القصة اضغط لايك واضغط لينا فولو، سواء انت على اليوتيوب او على الفيسبوك. ما تنساش على اليوتيوب تدوس اشتراك وتفعل زر الجرس عشان اي حاجة توصلك على طول تدعمنا فيها. لو انت على الفيسبوك تدوس متابعة لينا وتضغط لايك وتقول رأيك في كومنت. انا عارف القصة بتحصل مع ناس كتيرة بس الناس ما بتبقاش واخدة بالها. اشوفكم على خير. كان معاكم محمد معجزة. السلام عليكم.